بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راكم تشوفونا مع الصنوبر، شفتوا الفيديو اللي حطيته من قبل، كنا نصوروا في المقنين. المهم المقنين على كل حال راح. وقعدنا حنايا كما قالوا الناس بكري، كي راح الطيور جات الهامات دور. جاب لي ربي حنا الهامات والطيور غابت يا خويا، راحت. Bon، كاينه كيما نقول لك رسالة شكر لخاوتنا اللي راهم يسقسوا علينا، بارك الله فيهم. حاجة مليحة الانسان يسقسي على خوه، vraiment تفرح وتقول كاين ناس الله يبارك ماشي غير مقنين، وتتاسف الناس اللي نشوف فيهم راهم غير يتفوصاو وتبعوا في ناس ما عندهم لا مرجع لا في ال chant ولا في الاخلاق، لا في ال chant ولا في الاخلاق. هاو المشكل خاوتي، ما تعرفش ال chant بصح كي تكون متخلق يجي نهار وين تعرف ال chant، بصح لا ما كنتش متخلق ما تعرفش ال chant. Parce que علاش؟ دوك تبقى غالب ما عندكش اسلوب الحوار وتسب، حنا ما نقدروش نفهموك ولا نتفاهموا معاك ولا تقدر تعلم الناس، parce que راسك خشين ما يفهمش. C'est pour ça كل واحد راه جابد روحو. هذه اللي الامر اللي بغيت نبينو للناس، علاش يقولوا les Algérois ما يتفاهموش ولا les Algériens كيما راهم كاع، ماشي غير les Algérois برك، ماشي غير صحاب الجزائر، صحاب العاصمة ما يتفاهموش. نتوما تحوسوا توحدوا complet الجزائر، ما كاش كيفاه يا خاوتي. شو bon الجزائر بلادنا الله يبارك ما شاء الله كبيرة، وبدون استثناء من الشرق للغرب للجنوب للشمال فيها رجال ما شاء الله الله يبارك عليهم. ولكن كاين ناس الله غالب يا خوتي معزة ولا طارت، تهضر ما يقول لك انا سامع المقنين وانا واش تعرف واش سامع انت يا اخي؟ لو كان جيت سامع صح تعرف مقانن وسامعهم تاع بكري كرك الله يبارك تفرق. وكاين ناس يا خويا يقول لك انا ما نستعرفش ب les connaisseurs، وانت ما تستعرفش ب les connaisseurs واش تستعرف؟ اما لما دام ما تستعرفش ما عندكش عرف اصلا، وتحوسوا ديروا كذا وديروا compétition وديروا ما عارف واش راكم تخروا، واش راكم تخروا، واش راكم ديروا، وشكون الشيخ؟ ما كاش منها مسابقة بلا شيوخه، ما كاش منها يا خاوتي. الله يعاونكم على كل حال، والله الله يعاونكم. ماذا بينا ديروا لنا حاجة كيما هكا الله يبارك، بصح بشرط بناس شيوخه ما شاء الله. جيب لي انسان يا خويا ما كاش منه كاع يا خويا دير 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 شيخ، ما كاش من هذه كاع يا خاوتي. قدموا نفوسكم، عرفوا نفوسكم قبل. شكون الشيخ هذا اللي زكاوه؟ ومن بعد دير مسابقة اخويا الله يعاونك حبيبي. كي يكونوا الناس الله يبارك وناس طالعين في ال niveau ومربيين يا خويا، الناس كاع الله اصحاب ال classement الله يبارك يدخلوا يديروا مسابقات، يقصروا مع خاوتهم ويتعارفوا ويسمعوا تسجيلات ويسمعوا مقانن. ماذا بينا يا خويا؟ Parce que كاين ناس dressés، كي تولي كاين حاجة كيما هكا الناس تولي dressés، بصح بشرط طلعوا ال niveau يا خاوتي. ماشي واد مازال ما فرقش ما بين سلاسله ولا castagnette، la castagnette تسميها سلاسله والصلاصله مش تا السلاسله. تقول لها في نفوسكم الله راكم ما تخلطوش في الشغل الله يحفظكم. انا نهضر معكم بكل احترام والله، ما انا باغي لكم تبقاو مفوصين، ما انا باغيكم تفوصوا الاجيال الجاية ولا نربحوا معكم العيب. والناس اللي تبع يا خوتي خدموا عقولكم غير شوية برك، خدموا عقولكم. كي نقول لك انا مثال، كي نقول لك la crête كرت la crête، كي تقبض grattoir وتحك الحيط هذيك la crête، كي تحطش كي يهبط الحجر من الجبل هذيك الهبطه هذيك la crête، هذوك هما اللي كانت. والشخره باينة خاوتي، نتوما الشخره الله كانت ما فرقتوش بينها، تهضروا للناس تهضروا على ال chant، عندكم اسماوات كاع ما كاش منهم في ال chant كاع، لا مرجع لهم. لا يديرهم المقين ولا هما. كاين شي امور معليش تخلط في ال champ، تخلط تخلط يديرهم المقنين، بالك نقول انت ذقتهم هكاك، بصح كاين امور يا خويا لا في الديوان ولا في المقنين، ما لا باش الاسم هذا وراكم تجيبوه. لازم نهضروا بالمنطق يا خاوتي، كي نقول لك نوطه بالمنطق خويا، ماشي نجيب لك نوطه انا ما كاش منها. لهذا يا اخواني الكرام والله غير نصيحة لكم، غير شوفوا ولا مرة راكم تتعلموا. وقلت لكم راني دائما نعاودها، اللي راه يقول انا تعلمت يا خويا يتقدم ماشي مشكل، وبأبسط الامور والامثلة تتلف له يسكت ما يطيقش، parce que ما تعلمش. وما تقولوش نتعلموا بالغلط، ما كاش منها، parce que ليا راك زيد تبعد. دوك مثلا انت تقعد 10 سنين تتعلم من الخطا، يجي واحد من نهار يقول لك اسمع راك غلط خويا، ما تقبلهاش الفكرة هذيك. بصح من بعد كي يولي بالعقل بالعقل تولي تفيق retard، تسيب روك ضيعت 10 سنين. الانسان يكون ذواق، لازم يتعلم يذوق قبل كاع ما تسمي يتعلم الذوق. كي تعلم الذوق ما يجيش واحد يكلخ لك، مثلا ماكشي ما يدير la mandoline نقول لك انا كاكاجيو، ما كاش منها. لازم الذوق باللي هذه رنه وهذه passada وهذا roulement، هذه كلوشات وهذه تسرسيره. الناس مازال ما فرقتش ما بين كلوشات والتسرسيره، كلوشات وحده وتسرسيره وحده. وكاين الناس يا خويا راه تقول بلي تسرسيره بالجي ما كاش منها وماش في l'arc de champ. ما عندي ما ندير لك خويا، impossible حنا نتبعوا المراركه، impossible. علاه؟ parce que ال chant تاعنا الله يبارك هارب عليهم بزاف. يا les Espagnols، شهادة من les Espagnols، المقنين المخير تاع الوسط تاع الجزائر، لا المروك ولا الغرب ولا هم يحزنون، ما كاش كيفها كاع. هما الجي وال passada كاع ما يقبلوهمش، ويقول لك حنا نتبعوا l'arc de champ للطيور الاخرين. هادي ما تهبلنيش يا اخي من عقلي. المقنين عنده ال chant تاعو وحده، تبان له هو يدير تسرسيره بالجي ويدير تسرسيره بالجيو. وقصرت مع ناس الله يبارك، كاين سيدي coups de rossignol الله يبارك، les rossignols يديروا تسرسيره بواحد الخدمة ما شاء الله رايحة للجيو هذاك الله يبارك، l'arrêt de rossignol، les notes de rossignol. C'est pour ça الناس يا خاوتي مازال ما فهمتش امور. ودوك انت ماكش سامع وما داسرش les connaisseurs، ما نقدرش نقنعك في ال chant parce que راك مفوصي اخي. واللي راه باغي ال chant يتعلم يتعب يا خاوتي، يتعب، ما كاش منها بتسيب بالساهل. انا ما نجيش نقنعك في كلش الله غالب، وما نجيش انا نغالب الناس هادو اللي ما يديروا هكا، وما نجيش ندخل معاهم في جدال. Parce que نقول لكم ليا خاوتي، انا والله ما نطيق ندخل مع واحد في جدال يسب. انا ماذا بيا ياك شفتوا العقل، درت قصرت معاه في التليفون وكذا، راح يدير فيديو ويجاهر بالناس. حنا ماناش قادرين نجاهروا بيك ونبهدلوك ونديروا لك كذا، قادرين، بصح حنا ماناش هادو الصوالح. حنا حافظين ما وجوهنا، نخافوا لا ماناش تبهدايل. نتوما تبغوا الكشاي، تبغوا تبهدلوا، تبغوا ديروا فيديوهات على الناس، تبغوا كذا وتحرجوهم. وكاين الناس جاب دار les connaisseurs على رابحين راحت بالهم، يخافوا هادو الصوالح، ما يعرفوش يغالبوا، يعرفوا يذوقوا ويسموا. على هكاك ماناش باين ندخلوا معاهم في ذو الامور. لو كان شفناهم ناس تاع حوار تاع كذا نهضروا معاهم، على ما نهضروش، بصح ماهمش تاع حوار يا اخي الله غالب. ما نقدرش انا كي تكون عندي ساعة ولا زوج سوايع نريحهم كيما راني مريح هكا. انا ماذا بيا نقصرها مع الناس العاقلة، ماشي نروح نغالب معاه ومن بعد يسب ونولي زعفان نطلع روحي السكر. يا خويا قعد في عماك، لو كان جيت صح الله يبارك جيتو ناس، كاين ناس مربيين ما شاء الله والله غير تستاهلوا بالتعب عليهم. بصح انسان يا خويا مادام ما يستقبلش وما يفهمش ويغالب وما يستعرفش، واش راح ندير له؟ ما عندي ما ندير له، يقعد هكا غير القى مولاه. بصح لهم في المشاكل الكبار اللي الناس يتبع فيه. وانا مانيش نخصص في واد نعمم كاع اللي هذا الانسان، جميع الناس اللي يدير روحها تعرف روحها، ما كاش شيخ وما كاش كذا وما نصرفش بكذاك. راك باغي شورك، باغي كذا، باغي دراهمك، باغي الله يعاونك حبيبي، الله يرزقك، بصح غير c'est pas نتخلطوا في صوالح خاطيكم. والمهم خاوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.